السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع موعد مباراة الزمالك القادمة مع المقاولون العرب في الدوري المصري الممتاز والقنوات الناقلة، وإليكم تفاصيل هذه المباراة ولكن بعد هذا الفاصل. بعد فوز فريق الزمالك على فريق حرس الحدود في المباراة السابقة بنتيجة 3 أهداف مقابل لا شيء في المباراة التي جمعت بينهم في إطار مواجهة الجولة 25 من بطولة الدوري المصري الممتاز، وسجل أهداف الزمالك في هذه المباراة الهدف الأول عن طريق اللاعب ناصر منسي، والهدف الثاني عن طريق اللاعب حسام عبد المجيد، والهدف الثالث والأخير عن طريق اللاعب أحمد بالحاج. ويستعد فريق الزمالك بعد هذا الفوز لمواجهة فريق المقاولون العرب في المباراة القادمة، وذلك في إطار مواجهة الجولة 26 من بطولة الدوري المصري الممتاز. وقد انتهت مباراة الدور الأول بين الفريقين بالتعادل السلبي بدون أهداف، ويحتل فريق الزمالك المركز الرابع في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 39 نقطة من 23 مباراة، فاز في 11 مباراة وتعادل في 6 مباريات وهزم في 6 مباريات، ليكون الفارق 9 نقاط بينه وبين فريق فيوتشر متصدر جدول الترتيب برصيد 48 نقطة، بينما يحتل فريق المقاولون العرب المركز السادس في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 35 نقطة من 25 مباراة، فاز في 8 مباريات وتعادل في 11 مباراة وهزم في 6 مباريات، ليكون الفارق 4 نقاط بينه وبين فريق الزمالك. وسوف تنطلق هذه المباراة يوم الاثنين الموافق 17 إبريل 2023 17/4/2023 في تمام الساعة 9:15 مساء بتوقيت مصر والسودان وليبيا، 10:15 مساء بتوقيت السعودية وقطر والعراق واليمن وسوريا، 11:15 مساء بتوقيت الإمارات وعمان، 8:15 مساء بتوقيت تونس والمغرب والجزائر. وسوف تقام هذه المباراة على ملعب استاد القاهرة الدولي، وسوف تنقل هذه المباراة عبر قناة اون تايم سبورت. هذا كل ما لدينا عن موعد المباراة، وانتظرونا في موعد مباريات قادمة بإذن الله تعالى، ولا تنسوا دعم الفيديو بلايك والاشتراك في القناة وتوقع نتيجة المباراة في التعليقات أسفل الفيديو. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.